السلام عليكم أعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات. اليوم إن شاء الله غادي ندوزو لدرس جديد من دروس مادة الرياضيات المستوى الثالثة إعدادي، درس بعنوان لي سيستيم ديكواسيون. واحد الملاحظة، غادي نكتب بالفرنسية ولكن الشرح والهضرة مرة عربية فرنسية. ألوغ ندوزو بعجالة لتعريف أشنا هي واحد النظمة. النظمة tout simplement un système de deux équations à deux inconnus est constitué de deux égalités contenant chacune deux inconnus, souvent notés x et y. Une solution d'un système est donc constituée de deux nombres. Les deux nombres s'appellent le couple de solutions. On le note x, point virgule, y, tel que les valeurs de x, y doivent vérifier les équations du système. En bref, أنا غادي نخدمو على واحد المثال. شوفوا معايا هذا المثال هذا. النظمة هي مناش تتكون في الأصل، تتكون من جوج معادلات، المعادلة الأولى والمعادلة الثانية، وكل معادلة فيها جوج مجاهيل x و y. غالبا كنديرو x و y. واضح؟ الحلول ديال النظمة هما دوك القيم ديال x مع y كنديروهم في واحد الزوج، بحال شكل الإحداثيات اللي كنا شفنا في الدرس السابق. يعني واحد الزوج كيتسمى زوج الحلول ديال النظمة. واضح؟ بيان. ألوغ بشكل مختصر هذه هي النظمة تتكون من جوج معادلات في هذا المستوى. نظمة المعادلتين من الدرجة الأولى بمجهولين، المجهول الأول x و y. دابا غادي ندوزو لما هو عملي، هو لا ريزولوسيون دان سيستيم، طريقة حل النظمات. وهاد السنة هادي غادي نشوفو ثلاثة طرق. الطريقة الأولى لا بروميير ميثود سي لا ميثود دو سبستيتيسيون كتسمى طريقة التعويض. إذا نخدمو على هذا المثال ونحلوه باستعمال طريقة التعويض. إذا انتبهوا مزيان طريقة التعويض كيفاش غادي تتم. بيان. ألوغ حنا كتبنا دابا نشوفو هذا المثال. Je résoudre le système 3x plus 2y égale 4 de moins 2x plus y égale moins 5. Alors طريقة التعويض، أولا نحاولو نسميو المعادلتين، نديرو هذه معادلة واحد وهذه معادلة جوج. ياك هذه هي أول حاجة. تاني حاجة كنشوفو هادوك المجاهيل اللي عندي. المعادلة الأولى فيها x فاش مضروب في 3، y مضروب في جوج، المعادلة الثانية x مضروب في ناقص جوج و y مضروبة في واحد. كنشوف شنو هو المجهول اللي مضروب في واحد فيهم. تيبان لكم فوالا هو هذا. بيان. ألوغ شنو كندير؟ كنجي في أول مرحلة تنقول في المعادلة جوج هاد y غادي نعزلو هنايا، وهاد ناقص جوج x نديه للطرف الآخر. صافي؟ جيكري ولا جي إيزول، المهم j'ai écrit y en fonction de x dans l'équation juge. يلا شنو غادي نحصلو؟ يعني moins 2x plus y كيساوي moins 5. alors هاد moins 2x إلا ديتها لهاد الطرف اشنو غادي يولي؟ y moins 5 بلوس كتغير الإشارة. بيان. إذن حصلت على هاد المعادلة الجديدة، نحاول نسميها رقم 3 حيت غادي نرجعو ليها من بعد. بيان. تاني مرحلة في طريقة الضرب. المرحلة الأولى كنا كنحاولو نعزلو واحد المجهول اللي مضروب في واحد بدلالات المجهول الثاني، تتلقاوها y كيساوي. ألوغ اش غادي ندير دابا؟ غادي نرجع، غادي نهز القيمة ديال y في المعادلة 3، يعني هاد ناقص 5 2x، وغادي نعوضها في المعادلة 1، يعني هنا غادي نكتبو je remplace y par
moins 5 plus 2x dans واحد. غادي نعوضوا القيمة ديال y اللي هي ناقص 5 زائد 2 x فاش في المعادلة واحد، يعني هنايا. إذا شوفوا مزيان، هي إذا كي غادي تصبح المعادلة 3 x زائد 2 ديال المغاير. إذا ها y هو هذا. إذا غادي نعوضو بهاد القيمة هادي هنا، 2 عامل لي موان 5 بلس 2x كيساوي 4. وكنحل هاد المعادلة بشكل عادي اتباع الطرق اللي شفنا في حل المعادلات. إذا أنا عندي النشر، إذا غادي نحاول نشر 3 زيكس زائد 2 في ناقص 5 مباشرة هي ناقص 10. 2 في 2 إكس هي 4 إكس كيساوي 4. إذا مجاهيل أمام المجاهيل، 3 إكس زائد 4 إكس هي 7 إكس. هاد ناقص 10 غادي نجيبها للطرف، هي زائد 10 مع 4 غتولي هي 14. إذا إكس مباشرة هي 14 نقسمها على 7. إكس غادي تعطينا في الأخير 2. واضح؟ بيان. تنجو تاني لثالث مرحلة، جو غومبلاس. شتيها؟ داكشي علاش تسمات الطويل فيها جو غومبلاس. جو غومبلاس. في هذه المرحلة الثالثة جو غومبلاس إكس حيت لقيت ليه القيمة ديالو بار دو دون. يا إما نعوضو في المعادلة واحد، ولكن غادي نعوض إكس بجوج وغادي نبدا نحسب ونحول داك الطرف. الوغ غادي من الأحسن نجي نعوضوها في هذه المعادلة الثالثة اللي لقينا، باش غير نعوض ونحسب مباشرة ونلقى القيمة ديال إكس. يلا جو رومبلاس إكس بار دو دون ليكواسيون 3. إذا كانت تولي ليكواسيون 3 هي شفتوها، نجي نحطو هنايا y إيكال موان 5 بلس 2 فوا نديرو لهم المغاير. إذا القيمة ديال إكس هي جوج. إذا إكغيك يساوي ناقص 5 زائد 4. إذا إكغيك كيساوي ناقص 1. فوالا. دونك هاني لقيت الحل أو لا قيمة ديال إكغيك، وديجا عندي القيمة ديال إكس. دونك هاني لقيت حل النظام. دونك تنشوف في الأخير نقولو دونك la solution du système pardon, c'est le couple. وكنكتب داك لو كوبل هكذا. الوغ اشنو باش كنبدا هنايا بإكس وهنايا كندير إكغيك. دونك القيمة ديال إكس هي جوج، القيمة ديال إكغيك هي موان 5. إذا هذه هي فيما يخص أو هذا ما يخص دابا الطريقة ديال التعويض، يعني لا ميثود دو سبستيتيسيون. الوغ غادي نخلي لكم واحد تطبيق تحاولوا تخدموه وحاولوا تحطوا ليا في اسفل الفيديو على ما ندوز ان شاء الله طريقه ثانيه بعنوان التأليفة الخطيه.